ها، فيديو النهارده عن ايه؟ تحتمس التالت. جميل جميل. آه. يا عم الفيديو يا عم. الفيديو. طب يلا. تحتمس الثالث واحد من ملوك الأسرة ال 18 اللي بترجع لعصر الدولة الحديثة، بيلقبوه العلماء بنابليون مصر، وإن كان اللقب دوت ظالم شوية لتحتمس. أيوه، بس ظالم ليه؟ نابليون نفسه انهزم في معارك قبل كده، أما تحتمس الثالث فقد 17 حملة عسكرية، منهم حملات لآسيا وحملات عشان خاطر يأمن حدود مصر، وما انهزمش في ولا حملة منهم. ده غير إن إمبراطوريته كمان كانت بتمتد من سوريا في آسيا لغاية الشلال أو الجندل الرابع في الجنوب. تحتمس الثالث حكم مصر حوالي 54 سنة، وكان وصل للحكم من البداية أصلا وهو عمره حوالي 3 سنين. 3 سنين. ولانه كان صغير وطفل زي ما احنا قلنا كده، كان لازم يكون عليه وصي. الوصي عليه كانت حتشبسوت زوجة ابوه الملك تحتمس الثاني، واللي بعد شويه اعلنت نفسها حاكم للبلاد وعينت تحتمس الثالث عشان يكون قائد للجيش. ولما وصل سنه 22 سنه قدر ان هو يرجع العرش مره ثانيه، وده طبعا بعد ما كانت حتشبسوت ماتت، وكأي شاب في السن دوت كان محتاج فرصه عشان يثبت بيها نفسه. وفي السنه 22 من حكم تحتمس الثالث جات له الفرصه ديت، وده لما حصل تحالف كبير بين امراء اسيا، وكان بيقود التحالف ده ملك قادش، المنطقه اللي موجوده في شمال سوريا. طبعا ما الاخ بتاع قادش دوت كان بيقول مش هنقدر ناخد مصر غير في عهد الطفل ده. لا، ما هو كبر شويه. التحالف دوت كان بين حوالي 330 امير لمدن وقبائل موجوده في اسيا، واتجمعوا وراحوا احتلوا حصن مجدو، بقايا الهكسوس في اسيا. بس اشمعنى حصن مجدو؟ لانهم كانوا معتقدين انهم هيقدروا يحاصروا الجيش المصري بين جبال لبنان اللي موجوده في المكان ده. بس على مين؟ تحتمس الثالث جمع اكبر قواده عشان يقرروا ويفكروا هيعملوا ايه في معركه مهمه زي معركه مجدو. وبعدين اخذ تحتمس الثالث قرار انه يتقدم ويزحف بالجيش بتاعه لمنطقه مجدو من خلال طريق موجود في منطقه اسمها منطقه ارونا، والطريق دوت كان ضيق وصعب جدا ان الجيش يزحف ويتقدم من خلاله، على الرغم من وجود طرق تانية اسهل واوسع. تحتمس كان شايف ان عنصر المفاجاه مهم جدا في المعركه دي، فعشان كده اختار الطريق دوت، لان ببساطه شديده الجيش الاسيوي مش هيتوقع ان جيش عدده كبير بمعداته زي الجيش المصري هياخد طريق صعب زي ده. وفعلا الجيش الاسيوي كان مستني الجيش المصري في نهايه الطريقين التانيين السهلين، وبعد كده وصل الجيش المصري لنهايه طريق ارونا، واتضح ان قرار تحتمس هو الصح. بعد ما وصل تحتمس وجيشه لنهايه طريق ارونا، امر تحتمس الجيش انهم يعسكروا في المكان دوت وياخدوا الليل راحه، وتاني يوم الصبح امر بالهجوم، وقدر الجيش المصري انه يسحق الجيش الاسيوي. ولان الجنود انشغلوا بجمع الغنائم، ده كلف تحتمس الثالث الانتصار بشكل كامل، لان انشغالهم بجمع الغنائم خلى العدو يعيد تجهيز دفاعاته مره ثانيه. لكن ملحوقه، حاصر تحتمس المدينه بعد كده لمده 7 أو 8 شهور لغايه ما سلمت، وقدر يرجع على مصر بعد كده وهو منتصر. دي كانت أول معارك وحملات تحتمس الثالث العسكرية. أما بقى بالنسبة للحملة ال17 والأخيرة لتحتمس فكانت في الجنوب، واللي وصل فيها لغاية الجندل الرابع للنيل ومنطقة نباتة، وساب هناك لوحة تذكارية عرفنا من خلالها حدود مصر في عهده. تحتمس الثالث كان صاحب أول إمبراطورية مصرية، وكان قائد عسكري عبقري جدا لدرجة إن خططه ومعاركه الحربية لسه بتدرس في الكليات الحربية لحد النهاردة. اتهيألي ممكن أكمل نوم بقى ولا إيه؟ ما ننساش بقى لو الفيديو عجبنا لايك وكومنت، وبنعمل شير للفيديو. سلام.